هناك موضوع شديد الصلة ببحث المد اللازم، وجمعته لكم، يتعلق بأمر هام، وهو الحروف المقطعة التي ابتدأ الله عز وجل بها بعض السور في القرآن الكريم. فهذه الحروف أيها الإخوة، وانتبهوا إلى ما سأقول، هذه الحروف لا نقرأها بل نقرأ أسماءها. يعني أنت لما تفتح المصحف يا أخي وتقرأ في أول الفاتحة الحمد لله رب العالمين، أنت تقرأ الحروف، الحمد تقرأ الحرف، لكن لما تقول ألف لام ميم أنت لا تقرأ الحرف، أنت تقرأ اسم الحرف. لو قرأت الحرف لقلت ألم. يعني في ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل نقرأ الحروف فنقول ألم، لكن في أول البقرة لا نقرأ الحروف بل نقرأ أسماء الحروف فنقول ألف لام ميم، ولا نقرأ الحروف بل نقرأ أسماءها. هذه الحروف المقطعة تأملناها فوجدناها 14 حرفا. ما هي الحروف التي استعملها الله عز وجل في بداية هذه السور؟ 14 حرفا جمعها بعض الفضلاء بقولهم نص حكيم قطعا له سر. إذن هذه الحروف نص حكيم قطعا له سر 14 حرفا جاءت على 14 هيئة سنراها بعد قليل من خلال اللوحات. جاءت مرة على شكل ألف لام ميم، مرة على شكل ألف لام را، مرة على شكل ألف لام ميم را، مرة على شكل ألف لام ميم صاد، مرة على شكل نون قاف صاد كاف ها يا عين صاد طه ياسين حاميم حاميم عين سين قاف. إذن 14 هيئة سنراها بعد قليل على اللوحات. بعد أن نراها نعود فنتكلم على ما من أجله سقنا هذا المبحث، وهو ما هي المدود الموجودة في هذه الحروف المقطعة. ننظر إلى اللوحة التي أمامنا. الحروف المقطعة في كتاب الله عز وجل ابتدأ الله عز وجل 29 سورة في القرآن الكريم بحروف مقطعة، الله أعلم بمعناها. حظنا منها: 1 الإيمان أنها كلام الله، 2 تلاوتها كما وردت، بس هذا حظنا منها. نرى اللوحة التي بعدها. عدد الحروف المقطعة في القرآن الكريم 14 حرفا يجمعها نص حكيم قطعا له سر، نص حكيم قطعا له سر. هذه الحروف كما ترون قد لونتها لكم بألوان، لا تظنوا بأن هذه الألوان يعني هكذا للتسلية، لا، كل حرف يمد بالمقدار نفسه وضعته بلون، يعني ما لون باللون الأحمر يمد بنفس المقدار، وما لون باللون الأزرق يمد بالمقدار الآخر، وما لون وهو حرف العين قطعا باللون البنفسجي يمد بمقدار معين سيأتي معنا. وأما الألف في كلمة قطعا فالألف سيأتي معنا أنه لا مد فيها. إذن هذه هي الحروف المقطعة. انظروا إلى اللوحة التالية. جاءت الحروف المقطعة 14 في القرآن الكريم على 14 هيئة، هي ألف لام ميم، ألف لام ميم صاد، ألف لام را، ألف لام ميم را، كاف ها يا عين صاد، طه طا سين ميم، طاسين ياسين صاد حاميم حاميم عين سين قاف قاف نون. هذه الحروف التي بينتها لكم هي ما سماه علماؤنا الحروف المقطعة. التنبيه الأول: يقرأ التالي للقرآن الكريم أسماء الحروف المقطعة لا الحروف نفسها. فمثلا ألف لام ميم تقرأ هكذا: ألف لام ميم،
وكافها يا عين صاد كما نرى على اللوحة تقرأ هكذا: كاف ها يا عين صاد. ونون تقرأ هكذا: نون. نعم. إذن نحن لما نقرأ أيها الإخوة نقرأ الأسماء الحروف ولا نقرأ الحروف نفسها. نعم. أيضا هناك تنبيه ثان، انظروا إلى التنبيه الثاني: على القارئ أن يطبق أحكام التجويد على الحروف المقطعة في القرآن الكريم، فيدغم ويخفي ويقلقل ويفخم ويرقق، نحو ألف لام ميم. لاحظوا بأننا لما نطقنا أدغمنا الميم من لام في الميم من ميم، فنشأ عندي ميم مشددة بحاجة إلى غنة أكمل ما تكون، عملا بقول الجزري رحمه الله: وأظهر الغنة من نون ومن ميم إذا ما شددا، وقد مر معنا ذلك سابقا. أيضا لاحظوا طا سين ميم أمامنا، لما نقرأ طا سين ميم، سين آخرها نون ساكنة، ميم أولها ميم، ندغم النون في الميم فنقول هكذا: طا سين ميم. المثال الأخير وهو من الأمثلة الطويلة في القرآن الكريم: كاف ها يا عين صاد. عين آخرها نون ساكنة، صاد أولها صاد، نخفي النون عند الصاد، وصاد آخرها دال ساكنة، نقلقل الدال فيكون النطق هكذا: كاف ها يا عين صاد. لاحظتم كيف أخفيت النون عند الصاد وكيف قلقلت الدال؟